صوموا لرؤيته. سيدنا يقول هكذا: صوموا لرؤيته. طب والحساب ده الحساب قطعي، والحساب الفلكي أصبح دقيقا لا يخطئ أبدا. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam harmoni. Sahabat-sahabat harmoni sekalian, kita sudah berada di penghujung bulan suci Ramadan. Dan seperti biasa, di Indonesia khususnya terjadi perbedaan dalam penetapan hari lebaran. Termasuk kemungkinan besar tahun ini juga seperti itu. Nah, di video kali ini kita akan mendengarkan penjelasan dari Syekh Ali Jum'ah mengenai kenapa sih terjadi perbedaan dalam penetapan satu Ramadan atau satu Syawal, dan bagaimana kita menyikapinya, karena mungkin banyak di antara teman-teman yang bingung, loh kok bisa berbeda ya? Nah, insya Allah dengan menyaksikan video ini, teman-teman akan lebih terbuka wawasannya. Oke, langsung saja kita saksikan videonya, dan seperti biasa di akhir video saya akan memberikan sedikit kesimpulan. لا زال في الدول العربية والإسلامية بيحدث بعض الخلاف في تحديد بداية الشهر الهجري. هل نعتمد على الرؤية البصرية بالعين المجردة أم نعتمد على الحساب الفلكي؟ إيه رأي فضيلتك يا مولانا فزع؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. سبب هذا الخلاف هو الخلاف في فهم النص. الخلاف في فهم النص. الخلاف في فهم النص أمر مشروع، لأن الإسلام يحترم الاجتهاد ويحترم حرية الرأي ويحترم ما توصل إليه المجتهد بعد إعماله لأدواته العلمية في فهم النص الشرعي الشريف من قرآن أو سنة. فعلينا ألا نضيق بهذا هذه الآراء، بل علينا أن نحترمها، وعلينا أيضا مع هذا الاحترام أن نحتال لله رب العالمين، نعمل حيلة لوجه الله. حيلة لوجه الله. لوجه الله نحتال حيلة شرعية لتجميع المسلمين، لتحسين صورة الإسلام في العالمين، لأننا بمقتضيات العصر من الاتصالات والمواصلات والتقنيات الحديثة أصبحنا كالقرية الواحدة، وأصبح خبرنا معلوما في كل مكان. صحيح. ونحن في غرفة مغلقة والعالم يسمعنا. إذن هذا الحال لم يكن من قبل. صحيح. فعلينا أن نتخير صيغة إن صح التعبير تجمع بين الأمور المختلفات، ونحاول أن نوجد المشترك بين هذه المختلفات. يبقى إذن كلامي ابتداء احترام الاجتهاد واختلاف الآراء، لأن هذا من السعة، ولأن هذا يعطي قيمة حرية الرأي وحرية التعبير وحرية الاجتهاد، وأن الإنسان لابد أن يقول ما اقتنع به بينه وبين ربه. النمرة الثانية أن ذلك يتم بأدوات علمية لفهم النص الشريف. ثالثا مراعاة الوضع الذي فيه الإسلام والمسلمون في العالم، إدراك الزمان والمكان. جميل. إدراك الزمان والمكان، الوقت المعاصر يعني. في الوقت المعاصر. جميل. هيا بنا بقى نذهب إلى ذات المسألة. أيوه. صوموا لرؤيته. سيدنا يقول هكذا: صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته. فعلينا أن نستعمل الأداة العلمية. صوموا لرؤيته، الضمير رايح لفين؟ رايح للهلال. الهلال. ما معنى الرؤية؟ لو ذهبنا إلى اللغة العربية لوجدنا أن رأى من الأفعال التي تسمى أفعال العلم. أفعال العلم.
أدرك، فهم، علم، رأى. وأن هذه هذا الفعل معناه أن الإنسان قد شاهد وأبصر وعاين. شوف الأفعال. شاهد وأبصر وعاين، ده كله بجارحة العين. الهلال يبقى إذن رأى تستعمل في المشاهدة بالعين والإبصار والمعاينة ونحوها. ورأى يعني ذهب، يعني علم، يعني أدرك، يعني حصل. جميل. طب ما هو دي لا تقتضي العين بس، مش لازم عين فقط. مش لازم العين. إذن قد نعني بهذه الكلمة، أو قد يعني الشارع الشريف بهذه الكلمة معنى ضيقا محصورا في الإبصار والمشاهدة والمعاينة بالعين الجارحة، وإما أن يكون معنى واسعا. جميل. ومعنى تيقنت، أدركت، عرفت، فهمت، حصلت، علمت. طيب نرجح أي واحد منهما. فواحد بيقول من العلماء أنا أرجح المشاهدة بالعين. لماذا؟ قال لأنها هي المتبادرة إلى الذهن. يعني لما حد من العرب يسمع من غير تفكير صوموا لرؤيته، يجي على طول مخه ذاهب إلى المشاهدة بالعين. رؤيته يعني أراه بعيني. أراه بعين. تبادر الذهن. الذهن بيتبادر، يعني بيروح بسرعة للكده، لمعنى ده. والتبادر علامة الحقيقة. فالحقيقة هنا يعني الذهن بيتبادر إلى الحقيقة. فحقيقة هذه الكلمة هي المشاهدة بالعين يا أخي. بسيطة أوي كده. التاني بيقول له لا، انت نسيت حتة بسيطة فنية عايز اناقشك فيها بالهدوء، بالجمال، بالحلاوة، بانهم كلهم يريدون الحق. صحيح. يعني مش خناقة. الخلاف ده مش خناقة، ده الخلاف ده مناقشة علمية هادئة ورصينة. فبيقول له انا برجح الادراك والفهم وكذا. ليه؟ لان في حتة دقيقة. بيقول ايه؟ صوموا، يبقى بيخاطب الهيئة الاجتماعية، وهو كل المسلمين بيشوفوه. صحيح. ده 1 2 3 كده، يعني اللي بيشوفوه عدد محدود. ثم ينقلون هذا الخبر، احنا شفنا واحنا بنثق فيهم لانهم شهود وعدول ومسلمين وطيبين وكل حاجة ومدركين الى اخره، فبنثق فيهم وبنصوم كلنا. فاللي صايم تلاقيه 1,000,000 مسلم، 1,000,000,000 مسلم، واللي شافه 1 ولا 2 3. تاخد بالك؟ أيوة. يبقى اذا كل واحد لازم اشوف الهلال بعيني عشان اصوم. يبقى رؤيتي دي. أيوة. يبقى انا ما نفذتش. لو كانت المشاهده بالعين يبقى انا ما نفذتش، لكن لو كانت العلم يبقى انا نفذت. لان انا لما علمت المفتي بيقول ان بكره رمضان فعلمت، وانا بثق في المفتي وخلاص وراه، يبقى انا علمت ان بكره رمضان. صحيح. فيبقى انا صمت، وبكره شوال يبقى انا افطرت. يبقى انا رؤيه هنا معناها ايه؟ معناها العلم وليس معناها المشاهده. كلام جميل، كلام رايح جاي في هذا. ولذلك راينا العلماء انهم يعني ايه مختلفين في هذا. بعضهم يشترط الرؤيه البصريه، وبعضهم بيقول لا، يكفي العلم بوجود الهلال بعد غروب الشمس بأي طريقة كانت.
ايه بقى الطريقة اللي كانت؟ قال والله نمرة 1 العين المجردة، نمرة 2 العين المسلحة. الواحد علشان يعرف يقرا وعينه ضعفت شوية قوم بيلبس نظارة، قوم يبقى دي عين مسلحة. معاها حاجة تانية، معاها سلاح، معاها سلاح تستعين بيه للرؤية، تستعين بيه. كان زمان يروحوا في الحتت الجافة المرتفعة اللي ما فيهاش غمام والسماء صحو وصافية، ويبنوا بيوت صغيرة كده اهو علشان يرصدوا الهلال من خلالها، علشان عينه ما تتشتتش في السماء. وحملوا عليه قوله صلى الله عليه وسلم اقدروا له فإن غم عليكم فاقدروا له. اقدروا يعني ضيقوا مسافات الرؤية اللي فيه علشان عينيكم تقدر تشوفه. فاقدروا له. فالكلام ده كله ده علم تجريبي. فجي واحد طب والحساب ده الحساب قطعي، والحساب الفلكي أصبح دقيقا لا يخطئ أبدا. في بيحسب ايه؟ بيحسب كل حاجة. بيحسب الهلال هيمكث قد ايه بعد نزول الشمس وغروب الشمس. ما احنا هناك في معنى ايه رؤية الهلال؟ ان الشمس تنزل تحت الافق والهلال يبقى، ممكن يبقى دقيقة بس ما يتشافش كده بالعين المجردة، يتشاف بالعين المسلحة. 10 دقائق تلت ساعة يبتدي يتشاف بالعين المجردة لما يمكث بعد. ليه؟ لأن الشمس لما نزلت تحت الأفق لسه الشعاع بتاعها جامد، لسه في فلازم ينزل كده اهو لغاية ما يمكن رؤيته. بالعين المجردة. بالعين المسلحة تقدر تدركه ولو كان في دقيقة، صحيح، بعد دقيقة أو كده. بالشكل ده سواء كانت مجردة ولا مسلحة ولا قمر صناعي ولا حساب فلكي، فأنا أدركت إنه موجود وكده. فبعضهم قال يبقى لزومه إيه؟ بس لازم نفسر الحديث الذي هو أساس الدين والذي هو مصدر الأحكام، إن رأى هنا معناها علم وليس شاهد. هل اللغة تحتمل ذلك؟ نعم تحتمل ذلك. هل هذا أرجح من هذا في النظر؟ ممكن يكون أرجح من هذا في النظر. بعض الناس يقول لا أنا ماليش دعوة بالهيصة دي كلها. أغلب العلماء عبر العصور كانوا مع أنهي رأي؟ وقلد الأغلب. نقول له كان مع رأي المشاهدة، إنهم إيه؟ لازم يشوفوا. ده أغلب العلماء. بس ما كانش فيها مولانا زمان، يعني لو من 100 سنة ما كانش فيه الأقمار الصناعية. مناقشة هي جميلة، مناقشة هي جميلة وعايزة ترجح ده. تقول له لا الأغلب ده كان زمان، حيث كان افتقدوا هذا وتشككوا في صدق وقطعية الحساب. لكن دلوقتي لا متشككين في قطعية الحساب ولا متشككين في الأدوات اللي موجودة وكذا إلى آخره. فخلينا نمشي مع مطلق الإدراك وليس مع المشاهدة. جميل. برضو جدل، يعني برضو إيه، يعني ناس علماء بيتكلموا مع بعض. فمن يعني الكلام اللي بيتكتب ساعات في الصحافة والقسوة هي جاية من إن إحنا كأننا بنظهر أمام العالمين بمنظر مش كويس. اللي هي بقى اللي أنا بقول عليها إنه لا، لابد علينا أن نراعي منظرنا وصورتنا في العالمين، لأن الناس مش كلها عارفة حقائقنا. صحيح. لولا المسلمين حتى مش بيتخانقوا مع بعض، مش عارفين يتفقوا على بداية شهر. وأنا قلت إن إحنا عايزين نوفق بين الرأيين بحيث ان صورتنا تبقى جميلة وكذا. عملت دار الإفتاء المصرية تجربة ادينا ماشيين فيها دلوقتي، ادينا 40 سنة ما شاء الله، 40 سنة. وهي والناس ما تعرفش الحكاية دي او كثير منهم يسألني
انه على دلالة انه لا يعرف اننا نسير بالرؤية المشاهدة، أي. نسير بالمشاهدة مؤيدة بالحساب. شوف الجمع بقى، انا أيوة. بقول نجمع، فضلتك بنجمع بين الرأيين، بنجمع مشاهدة بين الرأيين وحساب برضو ومعرفة، الاتنين مع بعض. لو قال لي الحساب ان الهلال نزل قبل الشمس، خلاص الحساب هو الصادق، الحساب هو الصادق، انتهى الامر. أي. الحساب قطعي، لا يمكن لما نزل قبل الشمس وجالي واحد بيقول لي شفت، يبقى شاف حاجه غلط. أي. فالحساب يقدح في روايه الشاهد، ونقول له ساعتها انت مش كذاب، انت مخطئ، انت شفت حاجه توهمت ان ده القمر. ممكن يشوف على فكره انعكاسات المريخ، أي. ممكن يشوف عطارد في نفس الوقت في حته كده، وبعدين يقول ده القمر اهو، ده الهلال اهو، وهو مش الهلال. صحيح. ممكن يغلط، وارد. لان اضواء السماء كثيره أي. جدا، خاصه من كل بصره قبل الغروب، قاعد يبص للشمس، يبص للشمس منتظر غروبها. جهاد شبكه العين يبدا يشوف أهلة، مش صحيح. سبع مش هلال أهلة، واحد صحيح. مش هلال واحد، انعكاسات ضوئية. فأنا ما بكذبوش، إنما أنا برده بالعلم بالحساب، وأقول له كده والله أنت الهلال نزل قبل الشمس أو مع الشمس، يبقى لا يمكن رؤيته، فلو سمحت أنت لم تر. طيب الهلال الحساب بيقول لي هيمكث بعد الشمس 5 دقائق 3 دقائق 20 دقيقة مش عارف ايه، واحد قال انا شفت، بستنى الرؤية. جميل، استنى الرؤية، بستنى الرؤية، هصدقه لان فعلا العلم بيقول. فبيجيني الرؤية وبتقول لي ايوه احنا شفناه، جميل، بس في الحتة الفلانية، والحتت التانية ما شافتوش. احنا في دار الافتاء المصرية بنطلع 8 حتت في الجمهورية، 8 مواقع مختلفة، 8 مواقع مختلفة. والمواقع دي مختارة من قبل المساحة المصرية، تكون مرتفعة، تكون جافة، تكون يعني بعيدة عن كذا، ما فيهاش غبار، ما فيهاش إلى آخره. وما الاقي 7 من ال8 بيقول ما شفناهوش، وواحد بيقول شفناه. برجع للحساب، يقول لي أيوة ده القمر في الحتة دي أو الهلال هيمكث 3 دقايق بعد الغروب. 5 دقايق بقى ليهم حق ما يشوفوش، لانهم عندهم غرب بعد دقيقتين ولا دقيقة. عندهم كان في شوية غمام او في شوية رطوبة او في شوية غبار او في شوية اي عائق من العوائق، وفي توشكا ما كانش فيه، او في قنا ما كانش فيه، او اجي مصدقه على طول واقول ادام الحساب لم ينفي وفي حد شافه، يبقى اذن اجمع بين الامرين واقول بان الهلال قد ثبت، وتوكلنا على الله. بكره رمضان او بكره شوال. فاذا الحساب، وعلى فكره لم تحدث، يعني ادينا 40 سنه لم يحدث هذه الحاله، ما حصلش التعارض ده، اللي هو ايه؟ ان الحساب بيقول ان الهلال نازل قبل الشمس، وبعدين يطلع لي واحد يقول لي انا شفته. دي ما حصلتش، دي ل 40 سنه ما شاء الله. بس لو حصلت هاخد بالحساب ومش هاخد بصاحبنا ده. هصدق اللي يقول لي انا شفت، بس بشرط ان العلم والحسابات تقول لي في امكانيه هذه المشاهده. الحساب نافي لا مثبت. الحساب نافي لا مثبت. جميل، ما شاء الله. وده اللي عليه مجمع البحوث الإسلامية من سنة 64. ما شاء الله، ربنا يفتح عليك يا مولانا. Nah, itulah tadi sahabat-sahabat harmonis kalian video dari Syekh Ali Al-Jum'ah yang membahas secara panjang lebar kenapa bisa terjadi perbedaan dalam penetapan awal Ramadan atau awal Syawal. Nah, lagi-lagi karena cara memahami dalil ya. Nah, dan juga karena perbedaan metode penetapan awal bulan Qamariyah. Ada yang mengharuskan dengan melihat dengan mata kepala, ada yang cukup
ya dengan hisab saja. Nah, sedangkan lembaga Darul Ifta, lembaga fatwa resmi pemerintah di Mesir itu menetapkan metode gabungan. Jadi untuk menetapkan satu Syawal atau satu Ramadan harus dengan penetapan hilal, melihat dengan mata kepala yang dikuatkan oleh hisab perhitungan astronomi. Nah, ini kurang lebih sama ya dengan metode NU, cuman agak sedikit berbeda. Di Mesir itu dia menetapkan berdasarkan waktu setelah ijtima atau setelah konjungsi. Kurang lebih sekitar 15 jam setelah ijtima baru dihitung bulan baru. Nah, sedangkan di Indonesia itu mensyaratkan ketinggian hilal ya minimal 3 derajat. Karena di bawah 3 derajat mustahil hilal bisa dilihat. Nah, jadi sekali lagi perbedaan ini tidak membuat kita saling berantem ya, saling menghina satu sama lain. Tapi kita saling menghormati perbedaan pendapat dan kita kembalikan hal ini kepada masing-masing individu. Yang mana yang menurutnya nyaman, yang mana menurutnya yakin. Karena kata Syekh Ali Al-Jum'ah tadi, dalam beribadah itu perlu keyakinan. Oke, demikian video kali ini. Semoga bermanfaat dan saya akhiri dengan mengucapkan minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Semoga amaliyah Ramadan kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Wallahul hadi ila shiratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam harmoni.